في الوقت اللي كل واحد فينا راهو لاتي بامور الدنيا، سواء خدمة ولا قرايه ولا مشاكل اللي يحلهم، كاين sujet ça fait 4 سنين وهو يطيب على نار دافيه وينتشر غير بالعقل، وثاني راهم يسيو يعمموه غير بالعقل، شغل يخلوا الناس يخموا بزاف في هذا ال sujet، واللي هو ال sujet تاع الفضائيين ومخلوقات من الفضاء et cetera، و surtout المركبات الفضائية اللي راني sûr بلي سمعتوا عليهم حاجة من قبل في الوقت هدايا، و exactement في ال4 سنين الاخرين، حتى وصلنا لليوم وين يعقدوا جلسه في الكونغرس يحكيو فيها على هذا ال sujet. لهنا ولات ماشي حاجة normale، تسمى حاجة تقدر تقول بلي كاينه منها اجسام طائره مجهولة وواحد الظواهر اللي قاعدة تصرى في العوام الاخرين اللي خرجت عن السيطرة وما قدروش يخبوها اكثر. دوكا لازم نسقسيو عفسه: est-ce que راهم يخبيو علينا sujet important وبداو يكشفوها غير بالعقل باش الناس تتقبل الكلام وشغل ما تجيهمش عفسه bizarre، والعفسه la plus importante باش ما يصراوش كوارث تاع الصدمه، شغل الناس كي تجيهم الصدمة هذيك كامل يطيروا، شغل عفسه ماشي normale، ياه راكو فاهميني، ولا شافوا عفسه عادية وحبوا يعطوها تفسير تاني باش تخدم السياسات تاعهم، و surtout في ال côté تاع الخليج، parce que لتما وين راهم يشوفوا بزاف هاد الايامات. السلام عليكم l'équipe ومرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة في وقت فراغي كنت ننبش بزاف في واحد ال sujet راني نحوس عليه بزاف هاد الايامات باش نديرو في الفيديو الجاي، و comme par hasard قابلني هاد ال sujet، حتى قلت اصبر، هذه عفسه لازم نحكي عليها parce que ما راهيش عفسه normale، parce que الكونغرس بكبرو راهو قاعد يحكي على عفسه اللي من بكري كنا حاسبينها تمسخير ونظريات مؤامرة وما على باليش. الكونغرس راهو يحكي فيها sérieux، شغل حاجة sérieux، وباللي عفسه راهي كاينه بصح. قبل ما نبداو حبيت برك نقول لكم باللي بدلت الاسم تاع la chaîne، ماشي بدلته mais تغيير بسيط هكذايا برك، في بلاصة DR درت L، هذه هي باش نيفيتي المشاكل. enfin يعني هما ماشي مشاكل mais عفايس جايحين، mais انا قلقوني بزاف لدرجة وين ولاو يجوا ناس يسبوني في ال privé parce que مانيش نهضر على la grève تاع الاطباء اللي راهي تصرا دوكا، و يعني يقول لك بلي كيفاش انت منا. مانيش طبيب، مانيش دكتور، ما جبتش الدكتوراه ما والو، ياه انا juste بنادم كان يدير les vidéos gaming، وهاد الاسم تاع DR مشهور في ال gaming، يعني بزاف ناس مسميين هذا الاسم. وكي قلبت المحتوى لعفسه sérieux كاين بزاف ناس اللي ما كانوش يتبعوني هذاك الوقت اللي حسبوا بلي من بكري انا ندير عفايس sérieux، donc ياه نبدلوا الاسم باش ما نطيحوش في هاد المشاكل من بعد. المهم الاسم تبدل تغيير بسيط كما قلت لكم، ولا الاوس في بلاصة دكتور اوس باش ما نزيدوش نطيحوا في مشاكل. وهذا ما كان، نبداو في ال sujet تاعنا. قبل ايامات نعقدت جلسه في الكونغرس يحكوا على عفايس قاعدين يشوفوهم في السماء مؤخرا، ما لقاو لهم حتى تفسير، وحكاو عليها شغل عفسه عادي ما منين بيها، وقاعدين يحكوا شغل عفسه صح راهي تصرى. والعفسه هذه شغل قاعدة تصرى من وقت طويل، parce que سمعنا بزاف اشاعات عليها وبزاف ناس هضروا عليها من قبل، تسمى وقت الستينات والناس يحكوا على هاد العفسة. والعفسه اللي تضحك، ترامب بنفسه قال كي نوصل للرئاسة نفضح ال sujet هذا complet ونجبد كاع les archives. تسمى بالك كاين بزاف عفايس اللي ما حبوش يحكوا عليهم، تسمى راهم مخبيين من تحت لتحت، ولا juste ترامب is being ترامب وحب يدخل في ال sujet هذا باش يدعم الحملة الانتخابية تاعو. enfin يعني الحملة الانتخابية جازت وال vote صرا، mais résultat مازال ما بانت، شغل مازالهم يخموا في résultat، mais normalement هو اللي راح يكون رئيس. ياه المهم كما قلنا العفسة هذه ماشي جديده، parce que من 1947 وهما يحكوا عليها، و exactement بعد Roswell incident. وباختصار يعني هذه حادثه صرات في هذاك الوقت وين طاح منطاد عسكري في مدينة كورونا في نيو مكسيكو. يوتيوب راني نحكي على بلاصه، البلاصة هذه اسمها كورونا، ماشي هذاك المرض، donc ما تعيونيش يرحم باباكم. واللي كانوا حاضرين هذاك الوقت في هذيك الحادثة كامل قالوا باللي ما طاحتش وحدها، كاين عفسه دخلت فيها باش طاحت ولا طاح المنطاد هذا. كي شغل صرات accident في السما، شغل زوج عفايس تخابطوا وطاحوا للزوج، وبحكم انه المنطاد عسكري donc سيركلو الحالة تمتم وخلاو الحالة في الستر وبداو يديروا تحريات تاعهم في غرضهم، donc جاتهم سهلة. المشكل كي منها بداو يخرجوا بزاف اشاعات باللي جسم ماشي normal صدم فيها، والاغلب بيقول مركبة فضائيه. المهم من هذاك الوقت لدوك صراو بزاف حوادث، ماشي غير هذه عطيتها لكم exemple برك. ومن هذاك الوقت هما يحققوا في الموضوع ولا ما على باليش واش كانوا يديروا، حتى لليوم باش قرروا يخرجوها للعلن في الكونغرس direct. وغير بدات الجلسة، واحدة من اعضاء الكونغرس اسمها نانسي ماس بدات تيري في الشبهات وقالت بلي ما كان له نذكر الاسماوات، بصح كاينين بزاف من اعضاء الحكومة حبوا يمنعوا هاد الجلسة باش تصرى. وما حبوش يخرجوا المعلومات هذه للعلن، بحكم انه الناس مازال ما راهمش واجدين باش يعرفوا المعلومة هذه، ومازال ما راهمش واجدين باش يكتشفوا تسمى الحقيقة هذه اللي راهم مخبيينها. وهضرت على تقرير فيه 12 صفحة ل top secret investigation تحت اسم Immaculate Constellation، ان شاء الله برك نكون نطقتها صحيحه، واللي قاعدين يتحراو فيه على هذا الموضوع. والحكومة قالت باللي موضوع ما كاش منه كامل، تسمى ما كان لا تعيروا وحديكم تدخلوا فيه. هذه قبل ما باليش شحال من عام، بصح دوكا خرجوا في الكونغرس للعلن يقول لك باللي كاين منه. وبعد ما مشى ال sujet شوية وقعدوا يدوا ويعطوا في ال sujet هذا، سقساهم واحد ال question اللي هي est-ce que راكو تامنوا باللي الحكومة راهي تخبي عليكم هذا ال sujet؟ وهذا واش كان الرد تاعهم. Believe, just for the record, that the federal government, any part of the federal government, is knowingly concealing evidence about UAPs from the public. Yes, sir. 100%. Yes. Yes. تسمى كامل قالوا بلي الحكومة قاعدة تخبي عفايس كبار. وكي سقساهم وشنو هما هاد العفايس، تسمى واش تامنوا راح يكونوا هاد العفايس، ليك واش ريبوندا. I know many of you have already said this, but I just, for the record again, just briefly, what do you believe UAPs could be or are? Strong evidence that they are non-human higher intelligence. I echo my colleague's comment, sir. Genuinely do not know. Don't know, but we must find out. Donc كامل اتفقوا على حاجة وحده، باللي هذه ماشي من صنع انسان، تسمى العفايس اللي شافوهم هادو عفايس anormal، ولا الانسان مازال ما وصلش للتكنولوجي هذه exacte باش يقدر يدير عفايس هكايا. المهم مشات الهضرة اكثر حتى بداو يلحقوا للزبده، وين بداو يكشفوا واحد les sujets que كانوا يشوفوا عفايس صراو في الكويت، وهاي ليك واش قالوا عليها. Another source came forward who told me that they saw a roughly 13-minute long, high definition, full color video of a white orb UAP coming out of the ocean approximately 20 miles off the coast of Kuwait. It was filmed from a helicopter. Then, halfway through the video, the person said the orb is joined by another orb that briefly comes into the frame from the left before rapidly moving again out of the frame. The person discovered the video on SIPR, the Secure Internet Protocol Router Network, which the DoD uses to transmit classified information. Donc شافوا عفايس يخرجوا من البحر، يطيروا ويروحوا، ماشي وحده ماشي زوج، بصح كانوا بزاف، ما يطيروا يخرجوا من البحر، يطيروا يروحوا. نقدروا نقولوا بلي هذه كذب، تسمى ما كاش منها. بصح المشكل que هاد العفسة كانت تصرا في الكويت من وقت طويل، تسمى ماشي من اليوم، parce que صرات من قبل وبزاف ناس هضروا عليها، وبزاف جرانم في الكويت من الثمانينات والتسعينات هضروا عليها، وباللي بزاف ناس شافوها من قبل. تسمى هاد العفسة ما صراتش اليوم وياه، تسمى صرات شحال من مرة l'équipe. ما باليش خاوتي، عطوني رايكم، parce que راني نطرح في ال sujet هذا وانا مانيش مامن تسمى من الاخر، بصح العفايس ماشي normal parce que بزاف ناس شافوهم، وكاين بزاف اللي يقولوا باللي شافوا نوع من انواع تشكل الجن يعني، وحسبوها تسمى حاجة خارجه للطبيعة وقاعدين يوصفوها بعفايس واحد اخرين، ويسيو تسمى راك تعرف النظريات تاع الانسان ويكبرها، وما على باليش تقدر تكون هذه، تقدر تكون هذه، تقدر ما تكون حتى وحده منهم. Donc هذا هو المشكل في هذا ال sujet اللي كاين. والعفسه اللي تقلق اكثر كي حتى البحرية الامريكية سربت عفايس على هذا ال sujet، وليك واش هضروا عليها. There's no other information that we are aware of regarding the activity within our waters. I have other sources that have told me, that have shared a significant amount of information, but they're not comfortable with me sharing it at this point. Okay. Are there any technological capabilities observed in these oceanic UAPs that seem to defy our current understanding of physics or our engineering capabilities? It seems like they all do. وش رايكم l'équipe؟ نمنوهم ولا لا لا، ولا نقدروا نخموا في الموضوع هذا اكثر ولا ما على باليش؟ parce que يا انا يتلفت لي l'équipe من الاخر. وهنا نقدروا نقولوا بلي حكينا على اكثر العفايس اللي كانوا مهمين في هذه الجلسة اللي صارت. ما نقدروش ندخلوا في les détails parce que الفيديو راح يكون ساعة كما المرة اللي فاتت، وما حبوا يوصل لهذيك الدرجه. Donc يا اذا واش رايكم l'équipe؟ Est-ce que كاين عفسه قاعدة طيب خلف الكواليس واللي قاعدين يوجدوا لها غير بالعقل، ولا juste امور سياسية وحابين يديروا لها مجرى واحد اخر؟ اكتبوا لي رايكم في les commentaires، راني حاب نشوف رايكم كامل. Donc من الاخر اللي عنده عفسه يكتبها في les commentaires. Sujet خفيف ظريف حبيت نشاركو معاكم، وياه راهو يأذن العشاء، donc نحبس الفيديو هنايا وسلام.